بتراجع على البرنامج. الله يسامحك يا ماما. لا انا اللي جبت له الشرطة واتهمته بجريمة القتل. انا بعطيها رومانسية، بقوم بيعضني وانا بصرخ. برافو علي، yes، يعني حرام عليكي. أكمل الفراغات التالية. ببرنامج أكلناها إجت أمك لتحضرك مع الجمهور وقعدت؟ قعدت مع جمهور باسم، مو مع جمهوري. رضاكي يا أمي، رضاكي يا أمي. لا أحلى شيء إنه أمي قال ما قعدت مع جماعتي، قعدت مع جماعتك. الله يسامحك يا ماما. بلوحة من لوحات بقعة ضوء كان اسمك هيفا، وزوجك اتهمك بالخيانة لأنه بعت لجاركن على السناب. شو اسمه هذا الفلتر تبعي؟ فلتر بسموه ايه؟ لا أنا اللي جبت له الشرطة واتهمته بجريمة القتل. لحظة لحظة، هو جاب لي الشرطة أو الجيران جابوا لنا الشرطة، عم نتخانق نحن الاثنين لأنه من باع الفلتر تبعي لوحدة من جيراننا وخاينة جوزها، فهو فكرني إنه أنا. عم تقول لجارنا إنه جوزي الدب مانو بالبيت، وبعتت له بوسه كمان. شو هدي شو؟ بمسلسل كسر الخواطر سلطة بعض ايدك وبيقلك انا بعطيها رومانسية، بقوم بيعضني وانا بصرخ بيقوم الحب من اول عضه. ما بتآمني بالحب من اول عضه؟ انا بآمن. بمسلسل ولادة من الخاصرة كانت مسميتك ام الزين ام مسكرة. ما برتاح لذمة نجوى ام مسكرة، بقى قلت لحالي. انت الله يخلي لي اياكي، لا تقولي لحالك نهائيا. اختر الإجابة الصحيحة. ببرنامج المزح نصو جد مع هشام حداد قلتي بأكثر من لهجة كيف تتحضر طبخة ورق عنب شاكرية. شاكرية وبتسلقها وبتدلق فوق اللبن. ايه وعيني ربك عيني. بحاجز الصمت لما كشفتوا برهان بيك انه محتال، شربتوه صابون، ضربتوه بالمقشة، حلقتوا له شعره، شاركتوه بالاحتيال. ضربناه بالمقشة أنا وعبير شمس الدين وروعة ياسين. الله يرحم روحه. بالجزء الثاني من مسلسل خالد ابن الوليد كان اسم شخصيتك خنساء بنت صخر، خولة بنت الأزور، حلا بنت وليد، صفاء بنت سلطان. خولة بنت الأزور، كان طموحي آخذ دور خالد بن الوليد. ضع صح أو خطأ. اجتمعتي مع محمد الأحمد بأكثر من 3 مسلسلات. محروس، وهم، لا مو ب3 مسلسلات، أقل، مسلسلين. الدخان اللي كان يعطيك إياه برهان بيك كان على أساس على طعمة بلح وطلع مخدرات. غلط، خوخ. عددي عملين حكيتي فيهم بغير اللهجة الشامية البيضاء. حكيت اللهجة الأردنية بالمبروكة، في أنا قلبي دليلي بالمصري، دكتور أمراض نساء بالمصري. كم مسلسل بدك أعدلك؟ okay. أي 2. رتب الأعمال التالية من الأقدم: بعد السقوط، حاجز الصمت، كسر الخواطر، ليل ورجال. حاجز الصمت، كسر الخواطر، ليل ورجال، بعد السقوط. اجتمعتي مع محمد الأحمد بأكثر من 3 أعمال. أكثر من 3، وهم والمحروس. أخ أخ، إيه والله آسفة آسفة محمد بعت لي حمى. أنا بقول لك ليش، يمكن لأنه يعني بتذكر إنه كشركاء يعني مع بعض دائما، بس مع إنه والله بدومينو إيه بلا كنا شركاء، وأنا آسفة محمد. قديش بتتوقعي علامتك من 10؟ 0. لا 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 جاوبت منيح، يعني يا 8 يا 9. 9.5 من 10. 9.5 من 10. أنا طول عمري شاطرة، أنا طول عمري بدي شهادة امتياز وتقدير وبونبونة وبدي نجمة هون. برافو علي، yes، اجبروا لنا إياها، الله يجبر بخاطركم، الله بيجبر اللي بيجبر. بصراحة نسينا نصلح سؤال بقعة ضوء، وعلامتك الحقيقية هي 9 من 10. على فكرة إذا بتتراجع عن 9.5 بتراجع على البرنامج. طب خلص جوزي الدب مع بوسه، خلصت. اخ يعني حرام عليكي، كنا 9:30 وما احلانا. سامحنا محمد الاحمد، اقسم بالله العظيم نسيانه شو اكلت امبارح، شو تذكرت ما بعرف. Love you.